الله على جمال المكان. بشكر كل الناس وكل الظروف اللي خلتني أقف على مسرح جميل زي ده وعريق زي ده. وعايزة أقول لكم آخر حاجة، هتبقى أغنية لداليدا. Moi je veux mourir sur scène devant les projecteurs. Moi je veux mourir sur scène le cœur ouvert tout en couleur. Thank you. على المسرح مع منى عبد الوهاب، أول أيام العيد، الخامسة مساء على قناة مصر الأولى.